واحد السيده غادي يحصلها راجلها كدير روتيني اليومي، غيتصدم واحد الصدمه اللي كانت خياليه. لكن داكشي اللي غادي يدير ليها ما غيطيحش لكم على البال وغير متوقع، وكانت النهايه صادمه. قصه فيها عبره غادي تخلي اي واحد يعرف شنو يدير ويدير اتونسيون. خليك معايا حتى النهايه باش تعرف هاد الوقائع ديال هاد القصه الحقيقيه المعبره. غادي نمشيو لمدينه الدار البيضاء، فين كتسكن واحد العائله اللي كتكون من الزوج والزوجه ديالو. الزوج بياع وشراي، كيدير الفراشه الخدمه ديالو، كيخدم في الجوطيه، كيبيع ويشري، عنده الفراشه ديالو. المهم ما خاصو حتى شي خير، المهم قاد براسو كيبيع ويشري وكيجيب لمرتو اي حاجه بغاتها. الزوجه ديالو والزوجه ربة بيت غير جالسه في الدار، حتى هي كتقوم بالواجبات ديالها المنزليه. المهم عايشين بخير، ما خاصهم حتى شي خير. الراجل يوميا كيفيق الصباح، كيمشي يدبر على راسو، يجيب سليعه يحطها في الجوطيه. يوميا هذه هي الحياه ديالهم اللي كانوا عايشينها. لكن الخوت واحد النهار الزوجه ديالو وهي كتطلع في التليفون ديالها كتفرج في مواقع التواصل الاجتماعي، كتبان ليها واحد السيده. هذيك السيده وهي تعرفها انها راه ساكنه حداهم. هذه فلانه اللي ساكنه حدانا، شو تبارك الله، عندها قناه، عندها هذه عايشه بخير. المهم تغرات ملي شافت داكشي بحال هكا، قالت راه خاصني نشوفها نهضر معاها. دازت ايام، واحد النهار وهي خارجه وهي تلاقى مع ديك السيده، قالت لها السلام وفلانه كي دايره بخير، قالت لها راه متتبعه ديالك وراني جارتك، راني حدا قريبات، كتعاودي بخير. قالت لها مرحبا جارتي هذه. وهي تقول لها مضرا، سولت واحد السؤال، قالت لها مضرا واش كتربحي شي حاجه من هذا الشيء؟ قالت لها راه كون ما كنتش كنربح كاع ما غندير انا هذا الشيء. قالت لها وشحال كاع كتربحي؟ قالت لها الشهر اللي ما كانش متابعين عندي قلال تقريبا، ما عنديش شي متابعين اللي كثار، تقريبا شي 100,000 متابع. قالت لها كنربح مليون، مليون ونص، جوج شهريا. السيده عجبها الحال وتصدمات وقالت تبارك الله هادشي بزاف، هذا الخير هادشي. ايوا قالت لها واه خويتي، قالت لها خلي لي النمره ديالك تنهضر انا وياك، مره نجي عندي مره نجي عندك. داكشي اللي كاين، نهضروا بزاف تحدثوا بزاف. عطات النمره ديالها ومشات بحالها. مشات بحالها مشات للدار. جا راجلها، راجلها اللي كان كيعطيها غير 200 درهم من شهرين لشهرين، الا خاصها شي حاجه كتشريها بهذيك ال 200 درهم. وقالت شوف فلانه كتربح مليون، علاش حتى انا لا ما نديرش قناه؟ حتى انا ندير قناه ونشوف اش كدير. وهي دورتها مزيان في راسها صافي، وهي تقول تعيط لها، قالت لها هو فلانه، قالت لها انا جايه عندك في التليفون، قالت لها نتلاقاو ونهضروا. ملي تلاقاو قالت لها راه حتى انا بغيت نصاوب قناه، اشنو خاصني ندير؟ هي تقول عادي. قالت لها غادا تصاوبي، اول حاجه غتصاوبي قناه. شافت لها واحد السيد اللي كان كيصاوب ليها القناه، وجابتها حتى هي صاوب ليها القناه، قاد ليها لي بارامتر، قاد ليها كل شيء، قاد لها السميه هذه الطن. وبدات خدامه على راسها، رجعت للدار وبدات خدامه على راسها بهذاك، في هذيك القناه. شنو كدير اخوت؟ اسمع ليا، كدير روتيني اليومي، كضرب لك واحد البيجامه وكتبدا توري باش كتشقاش، كديرها كطيب هذه، كتخمل هذا بيد النعاس، كتعجن، كتصبان. هادشي هذا هو روتيني اليومي، راكم عارفين راه كاين في مواقع التواصل الاجتماعي بزاف. راجلها كيخرج الصباح كيمشي يدبر على راسو، ما كيرجع حتى ل 11 ديال الليل. وهي شنو كدير الخوت؟ كتنوض كتبدا خدامه على راسها، روتيني اليومي، هذا التصبين، هذا الطياب، هذه المهم عيش الحياه. دازت ايام مده طويله وهي كواك لمده شهر. اول خلصه ديالها كتدبر على 3000 درهم شهريا. ما عرفت اخوتي شنو دارت، خلات هذيك 2500 درهم خلاتها في الكونت بونكار ديالها، وزات 500 درهم مشات تشري بها بيجامات. مشات السوق سويقه قيصريه، مشات شرات لك ارفع ما كاين ديال البيجامات. جات باش بغات تطور المشروع ديالها وتطور المحتوى ديالها،
ولات كضرب لك البيجامات مع الناس الصغير المزيرين خدامه على راسها كتصور وكتطور في المحتوى، والناس اللي زادوا ليها في داك الشيء هما المتابعين والمعجبين والتعليقات. هذا يكتب ليها انت احسن من مراتك وكنتي ما مزوجاك تبارك الله عليك زوينه هذه. طلع ليها داك الشيء فرحات ديال بصح ملي شافت هذوك التعليقات وتغرات بزاف، ولات كتقول انا ما نستاهلش هذا الزواج، انا زوينه واش كيقولوا عليا هذه. المهم تغرات كيف ما كنقولوا بداك المعنى الدقيق، شدها الغرور. والراجل مسكين مقلوبه عليه البراده وما شاف والو، كيف ما كنقولوا خدمه كيرجع نص الليل كتحيد داك الشيء كينعس. راجلها ماشي من النوع اللي كيقلب في مواقع التواصل الاجتماعي، يعني ما عمرو غادي يشوف، ما كيتفرجش في داك الشيء ديال التيك توك فيسبوك الى اخره، ما كيتفرجش. بدات بشويه بشويه كتطور القناه ديالها وكتطور المحتوى ديالها، ومع ديك صحيبتها اللي مشهوره حتى هي، حتى مع الوقت جمعت متابعين اللي كثار، ولات كتشد فلوس صحيحه وكتخليها مخبيه، كتشري غير حويجات داكشي اللي خاصه ديال، المهم الا خصها شي حاجه قليله كتشريها. وراجلها ما فهمتوا الخوت ما كيسولش، ما كيقولش ليها منين جاك هاد الفلوس ولا هادي، واخا كيعرف انه كيخلي لها غير 200 درهم ما كيدي ما يجيب، كيقول صافي ماشي مشكل. دازت ايام، واحد النهار راجلها هو يخرج الصباح مشى في حاله، هي عارفاه غير رجع حتى ل 11 ناضت جبدت لك الرانكلايت ديالها وبدات خدامه طالقه ليا اللايف وكدير البروتين يومي ولابسه واحد البيجامه تنقول لكم مزيره ديال بصح. هي على بالها راجلها غيجي مع 11، راجلها مشى للسويق حط الفراشه ديالو داو عليه قوات المساعده، صافي هو يرجع في حاله للدار. مع رجع في حاله للدار مع حل الباب كيتصدم واحد الصدمه اللي خياليه، كيلقى مراتو شاعله التليفون وخدامه كتصور. جا عندها قال اش كديري فلانه؟ قلت لي راه كنتصور باش نشوف راسي واش زوينه ولا هادي ولا واش التليفون، وبدا كيقلب ويبانوا ليه التعليقات، هذا زوينه انت احسن من مرتي انت تبارك الله عليك فورما القلده هادي. عرف داكشي انها السيده كدير الروتين اليومي ودايره طالقه تماك لايف. اول حاجه مشى دارها مشى جاب واحد القرعه ديال الدوليو خواها عليها بلا عليها بريكه وشعل فيها العافيه ومشى قدم راسو. جاو الامن وداو سياره الاسعاف داوها، لكن ما عتقوهاش وفي النهايه غتموت بحروق اللي كانت قويه وماتت الله يرحمها. وكانت هذه هي النهايه الحزينه ديال هاد السيده. وسمعني دابا اخويا كيفاش سالات هاد القصه والنهايه ديالها. الراجل غدوز المحاكمه ديالو، عرفوا شنو كاين وعرفوا السبب علاش انه دار داك الشيء، تحكم غير ب 30 سنه. العبره الخوت من هاد القصه اسمعني مزيان، مرا وراجل عايشين بخير بما يرضي الله، لكن في الاخر تجيبها في راسها ماتت، راجلها قتلها، راجلها مشى للحبس غيضرب 30 عام ديال الحبس وما بقاو لا فلوس لا هادي لا حتى حاجه. حيت داك المحتوى ديال انك تعرض نفسك على الناس وتروح الفلوس هذوك راه كيوليو فلوس حرام. خوت هذاك المحتوى اختي هذاك المحتوى ما عندك ما ديري به، بنادم يدير شي حاجه زوينه فيها افاده فيها عبره. المهم هذه هي نهايه القصه، كنتمنى العبره توصلكم. تهلاو ليا في راسكم، اللي وصل هنا حتى هنا مرحبا به، تابونا ولا ما ابونيش تابونا وصلوا كل جديد. خلي كومونتير دير لايك. تهلا ليا في راسك. كان معاياك عمر الوهابي، قصص عمر الوهابي عفوا.